بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم. لغايه من 20-30 سنه كده تقريبا ما كانش في بيت عربي بيخلو من حاجات بسيطه لكن كانت مهمه جدا وقويه جدا. منها العسل الاسود. العسل الاسود اللي هو دبس قصب السكر. قصب السكر اللي هو بيطلع منه السكر التقليدي اللي احنا بنستخدمه. العصاره بتاعته او الخلاصه بتاعته او اللي هي بيسموها دبس قصب السكر، هي دي العسل الاسود. كانوا بيعملوا منها الاباء والامهات والجدات، كانوا بيعملوا منها خلطه عبقريه جدا، كانوا بيدوها للاطفال الصبح واحنا كنا بناخدها بس احنا بننسى، وخاصه المصريين كانوا دايما يعملوا ايه؟ يدوا الولد كده الصبح، كانوا يدوا له معلقه عسل اسود وعليها ليمون. عسل اسود وعليها ليمون، دي كانت خلطه عبقريه جدا، ومن الحاجات اللي كانت بتخلي زيارات الاطباء نادره. يعني ما كانش حد بيروح لطبيب الا في كبير عنده حاجه يعني بقى فظيعه جدا، وفي الاخر تطلع عنده مغص مثلا، عنده وقع كسر، مش حاجات كده يعني. اما النهارده زي ما حضراتكم كده بتشوفوا في مستشفيات الاطفال وعيادات الاطفال، طبعا هو للكبار والصغيرين عموما، لكن بما ان الحلقه دي اكتر للاولاد او للاطفال يعني. تشوفوا النهارده الاطفال، يعني ربنا يحفظ الجميع، عندهم امراض الدم وامراض اللوكيميا والسرطانات، ولدرجه النهارده بقى في امراض الفيروسات المعويه وجرثومه المعده، وتلاقي النهارده اطفال عنده مشكله في الغده الدرقيه وعنده الضغط. دول اطفال، ده بسبب ايه؟ الحاجات الربانيه والكنوز الالهيه اللي احنا تخلينا عنها دي، الموروثات العبقريه اللي كانوا بيعملوها، كانوا هم بيتوارثوا الكنوز دي وكانوا محافظين عليها. لكن احنا بنتطور، ما اعرفش احنا مش عارفين احنا يمين ولا شمال، احنا سيبنا الكلام ده كله. بقى النهارده الانتي بايوتيك، وبقى النهارده الحاجات المطهرات المعويه، يقول لك وقايه عشان نحفظ الاطفال. بعد شويه المناعه الطبيعيه بتروح، بنخش بقى فيما هو اعمق في الامراض اللي موجوده دي. طيب اشمعنى بقى الخلط؟ ليه بنقول عليها خلطه عبقريه اللي هي العسل الاسود بالليمون؟ بصوا يا جماعه، العسل الاسود ده تقريبا فيه كل حاجه تقريبا. في بوتاسيوم، في مغنيسيوم، في حديد، في نحاس، في كالسيوم، في فيتامين بي 6. سريعا كده، بوتاسيوم يعني الضغط زي الفل وبيحافظ على الضغط. المغنيسيوم قلنا قبل كده ان المغنيسيوم وعملنا عنه حلقه، ارجوكم تبقوا برضو تشوفوها. بيخش في تركيب الجلد وفي تركيب العظم وفي وظائف القلب ونقصه بيؤدي لضعف عضله القلب، وبيخش في وظائف الغده الدرقيه. ادي المغنيسيوم. العسل غني بالمغنيسيوم. الكالسيوم غني جدا بالكالسيوم يعني العظم. في حديد يعني مضاد للانيميا وللضعف العام، يعني هيموجلوبين الدم يا جماعه. النهارده وكتير احنا بنشوفها، تلاقوا ويمكن كتير من حضراتكم بيشتكي من الحكايه دي. نلاقي البنات وبتاع، وخاصة البنات يعني والشباب وبتاع او الاطفال، تلاقي يقول لك اغمى عليه. ايه اللي بيحصل؟ تيجي تعمل له تحليل تلاقي عنده في انخفاض في هيموجلوبين الدم. خاصة يا جماعة ان النهارده المغذيات الموجوده، ودي بقت ظاهره عصريه مش هتقدر تقطعها 100%، لان الحاجات مغلفه، والحاجات الارتفيشال الصناعيه دي والوان صناعيه وحاجات كده جذابه. فانت غصب عنك كأب او كأم او كولي امر عموما، حتى لو انت هتقلل بس مش هتقدر تمنعها خالص. لكن لازم بالتوازي ان تديله حاجات تعوض الكلام ده، تعمل له وقايه وتقويه، حاجات يبقى فيها حديد وفيها بوتاسيوم وفيها مغنيسيوم، والكلام اللي احنا بنتكلم فيه اللي هو موجود في العسل الاسود. بالاضافه ان هو فيه نحاس. يا جماعه، النحاس ده بيخش فيه تركيب وفي عمل كرات الدم الحمراء، وكرات الدم الحمراء يعني نقل الاكسجين لجميع خلايا الجسم، يعني مضاد للاكسده. وقلنا قبل كده مضاد للاكسده يعني واقي من السرطان. عرفتوا ليه دلوقتي الاطفال بقى بيجي لهم سرطان؟ لان بياكلوا حاجات صناعيه، وبعدين عن الحاجات المضادات للاكسده اللي هي البسيطه جدا زي العسل الاسود. تمام. زي ما بقول في فيتامين وفي معادن وفي حاجات كتيره جدا، انا يمكن ذكرت الحاجات دي يمكن على سبيل المثال، ودول اهم اللي موجود في العسل الاسود. طيب ليه بقى بيحطوا ليمون؟ عشان كده بقول لحضراتكم خلطه عبقريه جدا. العسل الاسود ما فيهوش حاجتين، ما فيهوش زنك وما فيهوش فيتامين سي. هيموجلوبين الدم عموما بيتكون من 3 حاجات، من حديد ونحاس وزنك. طيب العسل فيه ايه؟ فيه حديد وفيه نحاس، لكن ما فيهوش زنك، عشان كده كانوا بيحطوا ليمون. وزنك وفيتامين سي يعني مناعة قوية جدا، هيموجلوبين الدم قوي جدا، يعني مفيش
مفيش اي التهابات، مفيش اي احتقانات، مفيش اي رشح، مفيش اي انفلونزا. يعني باختصار شديد جدا مفيش اي عدوى فيروسيه ولا في اي عدوى بكتيريه. بالاضافه ان الخلطه دي الليمون مع العسل بتدي احساس بالشبع، الولاد ما كانوش بيهبطوا. بالاضافه ان هي ضد الامساك، ما كانش بيجي لهم امساك لانها بتنظم. اي عسل عموما بينظم حركه القولون وبينظم الهضم زي ما بقول في المعده. بالاضافه ان الليمون مطهر، اي حمض مطهر، يعني شبيه كده الخل مطهر. انتوا متخيلين يا جماعه التركيبه دي، العسل مع الليمون مكملين مع بعض وطعمها مقبول، كانت فاعليتها عامله ازاي وبتقي من امراض عامله ازاي؟ وعايز اقول لحضراتكم ان احيانا في السجون، ربنا يعني يفك اسر المظلومين يا رب. وعلش انا بدي كمثال، يعني ساعات يقول لك ايه، كانوا يدونا عسل وفول. ليه العسل والفول؟ الفول طبعا عشان بقوليات وفيه بروتين نباتي عالي جدا. العسل عشان فيه كل حاجه. ما هو مش هيجيبوا للمسجون بقى، هيجيبوا له بقى اكله على مزاجه بقى، يقولوا تاكل ايه النهارده، ولا مش هيقدموا له منيو. لكن عشان ما يحصل لهمش اي حاجه وما يجيلهمش امراض، كانوا بيدوا له ايه؟ كانوا بيدوا له عسل اسود، والبروتين كانوا بيدوه في الفول. عرفتم بقى اهميه العسل الاسود؟ بالاضافه ان حتى في بعض جيوش العالم برضو بيدوا عسل اسود. بالاضافه ان دي حاجه غريبه جدا انا لسه شايفها وانا بحضر الحلقه دي، في بعض الدول لقيتهم بيدوها للابقار وبيدوها للجاموس، بيقول لك مغذيه جدا ومضره للبن وبتدي قوه كده لعظم الحيوانات والكلام ده كله. لكم ان تتخيلوا بقى. عشان كده بقول لحضراتكم يا ريت نرجع للموروثات والكنوز الالهيه العظيمه دي. انا مش هطول على حضراتكم، لكن يعني هنطلع كده بسرعه نشوف نعمل الموضوع البسيط ده ازاي، ونرجع نقول الجرعات واقول لكم السلام عليكم. اتفضلوا. اهو هنجيب العسل الاسود اهو بمقدار كده معلقه كبيره مثلا، يعني اهو معلقه كده كبيره، شايفين حضراتكم اهي، معلقه حلوه كده اهي، تمام. وهنعمل ايه بقى؟ وهنمسك نصف ليمونه كده اهي بالايد حتى، يعني ولا هنجيب حاجه تعصر ليمون ولا بتاع، هو الموضوع بسيط، كانوا بيعملوها لنا كده زمان اهو. خلاص عملنا كده نصف ليمونه، نشيل بس ايه بذر الليمون ده اهو، خلاص كده اهو، ونقلبها. نقلبها خالص لغايه ايه لما يدوبوا في بعض اهي اهي، بس هي دي اهي. بصوا بقى قوامها عامل ازاي. هي كده الخلطه دي عبقريه كده في حد ذاتها. يلا بينا بقى ناخدها قدام حضراتكم ونقول الجرعات. يلا. زي ما حضراتكم شفتم كده حاجه بسيطه جدا وسهله جدا وسريعه التحضير جدا. ندوق كده، بسم الله. الله، حلو قوي، هتعجب الاطفال قوي. هي فيها حلاوه بمزازه حلوه جدا، ولذلك حتى زمان كانوا بيعملوا حلاوه كده اسمها عسليه. العسليه دي كانت بالعسل الاسود. زي ما حضراتكم شفتم كده حاجه بسيطه جدا وسهله جدا، وهتقي الاطفال وهتقي حضراتكم حاجات كبيره جدا. ربنا يعفي الجميع ان شاء الله. زي ما بقول لحضراتكم بقى، انت ممكن تجود فيها يعني براحتك. ممكن تحط نقطتين زيت زيتون مثلا لو حابب، ممكن لو الاولاد بيحبوا القرفه تزود كده القرفه شويه برضو يظبطوا طعمها. لكن هو ده الاساس، هو ده. ولا كانوا بيحطوا لنا زمان قرفه ولا كانوا بيحطوا لنا جنزبيل، هو كان العسل الاسود وكان الليمون ده الاساس. لكن لو عايز تجود فيه، لكن على وضعها كده زي الفل. وزمان حتى كانوا ايه، اللي ما كانش عايز ياخد ولا مزمزق ولا كنا ناخد على طول. فاضغط شويه معلش، لكن زي ما بقول حاجه بسيطه جدا لكن مهمه جدا جدا جدا. طيب الجرعه قد ايه؟ يعني اضعف الايمان مره واحده في اليوم، ويفضل ان هي تكون الصبح او تكون على الريق. يعني قبل ما يذاكر، قبل ما يروح المدرسه، قبل ما يلعب، قبل ما يقعد على الموبايل، قبل ما يعمل اي حاجه، يا ريت تديله معلقه العسل الاسود مع الليمون. وعلى مدار اليوم ممكن مرتين 3 4، مفيش فيها اي مشكله. بالنسبه للكبار برضو نفس القصه، لدرجه ان في بعض انظمه الدايت او انظمه الرجيم، خاصه الناس اللي بتبقى مبتدئه جديد في البدايه دايما بيشعروا بالجوع بسرعه. فالمتابعين اللي معاهم نظام الرجيم او نظام التخسيس يقولوا لما تشعر بالجوع خد معلقه عسل اسود وعليها ليمون. ليه؟ لانه في سعرات وفي طاقه وبيدي شعور بالشبع.
طبعا جيش المسكرين العظيم اللي ما نقدرش ننساه، مرضى السكر ربنا يحفظ الجميع. يعني طالما حضرتك بتاخد اقراص، او انت لو نوع اول بتاخد انسولين، او اي طريق علاج عموما انت بتاخده للسكر، انت اكيد بتاخده عشان لما تاخد حاجه فيها سعرات او حاجه بتعلي السكر او اي ما يكون، يعني دي بتظبط السكر لمعدلاته الطبيعيه. فلو هتاخد معلقه يعني على الاقل كده في اليوم على الريق، يفضل طبعا، او اي وقت، خلاص ما فيش اي مشكله. الا لو طبيبك منعك بقى اللي انت تاخد عسل، تاخد اي حاجه فيها سكريات تماما، خلاص ده موضوع اخر. وعايز اقول على حاجه برضو بالمناسبه دي، يعني المؤشر الجليسيمي سبحان الله للعسل الاسود، عشان كده بقول لحضراتكم خلطه عبقريه جدا. المؤشر الجليسيمي او نسبه رفعه للسكر هاديه او ضعيفه، ما بيرفعش السكر قوي بعكس السكر العادي، برغم الاثنين من قصب السكر، لكن الدبس ده، دبس قصب السكر او عسل اسود، بيرفع السكر بهدوء جدا، ولذلك استخدامه باعتدال بينظم السكر، مش بيضرب السكر. وعلى فكره تلاحظوا من زمان حاجه، والمصريين يفتكروا الحاجه دي، زمان ستي وستك وزمان يعني كانوا بيحلوا بعض المشروبات، كانوا بيحلوها بالعسل الاسود. فاكرين الحلبه اللي كانوا بيحلوها بالعسل الاسود ولا لا؟ انتوا واخدين بالكم؟ كانوا بيستخدموها كبديل للسكر، وهي افضل من السكر طبعا، لان زي ما بقول المؤشر الجليسيمي بتاعها اقل من السكر العادي او المحليات الاخرى. يعني يا رب تكون الحلقه تكون بسيطه وتكون يعني مفيده لحضراتكم، وربنا يحفظ حضراتكم ويحفظ اولادكم ان شاء الله من كل سوء. ولو ابنك رفض برق له كده زي ما كان بيتبرق لنا زمان. اشكركم جدا، ونلتقي ان شاء الله في حلقه اخرى. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.